السلام عليكم ورحمة الله. أنا لوسندا، أهلا بيكم في مطبخي. النهاردة هنعمل مع بعض البيتزا السريعة، وهي سهلة جدا في تحضيرها واقتصادية وموفرة في مكوناتها وكمان في الوقت والمجهود، وهتعجبكم جدا وتنفع لو انتي موظفة ومستعجلة وما عندكيش وقت لتحضير الغداء، وتنفع كمان لجوع آخر الليل. بس قبل ما نتكلم عن مكوناتها وطريقة تحضيرها، ما تنسوش تعملوا لنا سبسكرايب وتفعلوا زر الجرس ولايك وشير للفيديو عشان يوصلكم كل جديد. في البداية هنضيف 6 معالق من الدقيق الأبيض المنخول في طبق ينفع ان هو يدخل الميكروويف. بعد كده هنضيف عليه ربع معلقة من البيكنج باودر ورشة ملح صغيرة، ونقلب كل المكونات الجافة مع بعضها. وبعد كده هنبتدي ان احنا نضيف عليها معلقتين كبار من الزيت النباتي، وهنضيف عليها كمان 7 معالق من الحليب السائل ويكون بارد، ونقلب كل المكونات مع بعضها. طبعا احنا ما ضفناش ملح كتير لان المكونات اللي احنا هنضيفها على وش البيتزا فيها ملح. هنقلب لحد لما تبقى معانا عجينة متماسكة. ممكن ان احنا بعد لما نعجنها بالمعلقة نفردها بايدينا في الطبق عشان تكون بشكل دائري كده، ونبتدي ان احنا نغطي الوش بالصلصة. وهنا هنعمل فتحات بالشوكة عشان يسهل من تسويتها. بعد كده هنحط عليها معلقة كبيرة من الصلصة، وممكن نستبدل الصلصة بالكاتشب او صوص البيتزا الايطالي، عملناه مع بعض قبل كده وهسيب لكم اللينك بتاعه اسفل صندوق الوصف. هنفردها كويس جدا. طبعا الفيديو لو عجبكم ما تنسوش تعملوا لنا لايك للفيديو وسبسكرايب للقناة وتفعلوا زر الجرس والشير للفيديو. بعد كده هنبتدي ان احنا نضيف على الوش ميكس الجبن، اي نوع جبنة ينفع. هنا انا هحط رومي وشيدر. نغطي الوش كويس جدا بالجبنة. طبعا هي اسرع بيتزا ممكن تحضريها لان هي بتاخدش في تحضيرها وخبزها كمان اكتر من دقايق، فهتنفع جدا في الاوقات اللي احنا مستعجلين فيها ومش قادرين نحضر فيها اكل. بعد كده هنبتدي ان احنا نضيف على الوش البيبروني. ممكن طبعا تستبدلوه بلحمة مفرومة او بسطرمة او اي حاجة بتحبوها. بعد كده هضيف زيتون اخضر، ممكن زيتون اسود، ممكن كمان نضيف حلقات من البصل او حلقات من الطماطم، حلقات من الفلفل الاخضر، كل واحد حسب رغبته. وبعد كده هنضيف على الوش جبنة موتزاريلا علشان تدي برضو الطراوة، تخلي البيتزا طرية بالشكل ده. وطبعا بعد كده هنعمل مع بعض برضو اكلات وحلويات تانية سريعة في الميكرويف، مش هتاخد مننا اي وقت وهتبقى نتيجتها مبهرة جدا. بعد كده هنحط رشة من الزعتر على وش البيتزا، وهنبتدي ان احنا ندخلها الميكروويف. هتجهز في خلال 4 دقايق في الميكروويف على برنامج ميكروويف. وهنا بعد كده طلعت معانا بالشكل ده، وهي لذيذة جدا وسهلة وسريعة، وتنفع زي ما قلنا في الاوقات اللي احنا ما عندناش وقت ان احنا نحضر فيها اكل. ويا رب تكون الوصفة عجبتكم، وهستنى تعليقاتكم. ما تنسوش لايك وشير وسبسكرايب للفيديو، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.